هلو بنات، اول يوم يم اهلي. هذا outfit فطومة. هاي يطلعون اهلي، ما اقدر اطلع وياهم، الجو بارد. يلا مو تتأخرون. اليوم غدانا سمك. نمسح السمكة بالطماطة وهسه نعصر ليمون لمندوزي، خلطة ملح. وهنا سوينا تشريب فاصوليا، وهنا تجهيزات السلطة، وهذا غدانا اليوم. منو دا يصوم خميس واثنين؟ اهلي صايمين. اللهم اني لك صمت وعلى رزقك افطرت، ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. طعم السمكة يجنن. وهسه رايحين نشتري. هسه اجينا ناخذ لحم بعجين بالجبن. اللي من شهداء السيدية تثبت وجودها بالتعليقات. يتم البحث عن الدارك حفاظات اليزوني. بنات، شوفوا ايش لقيت، كاكاو لؤي. وهاي لحم بعجين بالجبن. بنات، شلون لحم بعجين تموت. ويستمر يومنا بالأكل. حبيبي، عيد ميلادك سعيد، كل عام وانت بخير، هاي عيديتك حبيبي.